السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. رجعت لكم فيديو جديد، منطلقين الى كربلاء المقدسة، ذكرى اربعينية الامام الحسين عليه السلام. يا الله شباب، ها لا ما طلع هسه، ما طلعتك، ما شغل. واحد كربلاء نفس التبريد حجي. وين؟ وين ما تسافر؟ كربلاء يعني. خليك بعيوني. روح هلك. بعد روح. سأل مع عيونك. الله يسلمك. القلعة حبيبي. على راسي. لا كربلاء راهي. بالسلامة يا عمري. حبيبي تسلم، الله يسلمك. روح هلك حبيبي، بكفو منك. والله جينا متأخرين، الساعة 12. لا شباب 12 متأخرين ترى. هاينا سيارتين ترى بالقلعة حاليا. ان شاء الله الناس ورا الصلاة تتوجه. احنا بطباق العسكر ما شاء الله، جماعة خدمتهم 24 ساعة والله بالمنطقة. الله يوفقهم. طب الله مولانا، الله يحفظك. الله يعزك، الله يسلمك بعد روح، حياك الله. 2019 تأسس هذا الوقت أسسنا، وعظم الله أجورنا وأجوركم بمصاب سيدنا ومولانا أبا عبد الله الإمام الحسين، وشكرا جزيلا. مستمرنا حتى على الراجع، يعني حتى اللي راجع من الناصرية من العمارة احنا مستمرين عليه بالخدمة. احنا سايقنا مهال الغراف، وهاي سيارته، الله يحفظه ان شاء الله. عباس بيشونك جايين من اخونا عباس من مهال الغراف، ربي يحفظه. اخونا حسن الله يوفقه، صديقه. اخوي قواك الله، اخوي حسن ماجور ان شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله، ما تقصرون. يحفظكم ان شاء الله، هاي ساعدين وياهم ان شاء الله، وجيب كربلاء المقدسه يا الله. غير هاي السيارة هسه راجع الزائر، الناس وراجع. هاي شباب بداية عفك. هم طلعوا مع عفك. يعني كان اكو جراج مؤقت. هنا غير؟ يصيحون ديوانية. هاي يا شباب وصلنا عفك، هاي الفلكة مالتهم. ايه هاي كنت اجي مشاية، صعدت ستاركس مرة من هنا. ان شاء الله. النجف، اغلبية من النجف. مو بعد اقول لك 3 ايام امشي من هنا. هسه ما مشوا غير ماشي. ايه. طلعوا المهندس. طلعوا. بقينا حسين. عباس دايخ تعبان يقول اخويا. كويس. وعلي شوف خير. بقينا؟ يلا بقينا نتغدى ونتوكل ما عندي. صلى على محمد وعلى محمد. شباب هاي استراحة هنا. خليك قدامك احسن. سيارتنا عظام والله. الله استراحة خلودك كشفتني انت مو حبيبي، انت الحبيب. كل يوم واحد عازم ابوه. هذا عنده عزم. والله شباب هنا هسه حاليا وصلنا العريس على الزيارة. شباب وصلنا ال بدير، هسه احنا حاليا بال بدير. انا بالتريلا اذا ما طالع عنا طبيب. التريلا اللي ورانا؟ هذا ايه. ما خفف دوم. من الساعة هسه حسن؟ الساعة هسه بالثنتين. الساعة شباب الساعة بالثنتين وصلنا لبدير. شوف الناس، الدنيا حارة، هاي الجو الحرارة تقريبا هسه حسن بالخمسينات والله جو الحرارة. الجماعة الله يستر عليهم. شوف الساعة ليش؟ الساعة بعد حسن. قواكم الله شباب، ماجورين. حبيبي، عظم الله اجورنا واجوركم. هاي كاف كاف. حبيبي. كاف كاف، رحمة الله. هاي شباب ال بدير الساعة بالثنتين، ذاك ال side وهاي ال side. الله يوفقكم ان شاء الله. يا اخوان وصلنا الديوانية، هذا خط السريع ياخذنا وين؟ على الحلة. هذا منا قبل يساعدنا وين؟ على النجف يروح. قبل على النجف. الديوانية. ما يصير رحنا على الحلة. على الحلة. كربلاء. هاي السيطرة شباب، وصلنا استدارينا على طريق الحلة، الطريق السريع صدنا يصير الحلة. هاي السيطرة، بداية السيطرة. قواكم الله شباب، ان شاء الله ما تعبت عباس. لا، ان شاء الله ما تعب. قواك الله شباب، هاي السيطرة مالت الحلة. قبلها جو جنة جنة. هاي هنا فوق يصعدوا لها؟ ايه. على نفس السياحة مالت. جنة جنة، هاي سياحية. إيه. باب هاي العيون. عندك بالخامس اعدادي كله عليها. طبعا. سولفوا. يا شباب. هذا هنا طب نجم سرحت هنا ما يدري طب هنا. استدارة هاي هنا. طب هذا نزل. الديوانية يا معلم، وهي الديوانية بلش ورا. ديوانة قزاز هذا. والله خطرة هي هاي الاستدارة. ويش؟ لا مبينه. وين يلا والله يلا طلع باب السرعة. شوف عاد شلون ما كنا ازدحام بعد حاول. والله الازدحام راح يقطعك هنا. الحله، هاي الحله. حلة متطورة ها حسن. هي الحلة كلها حلوة، أجواء حلوة. شوف هذا الشارع بعد ذاك الشارع. ذاك الشارع يذبح من ناحية مع الجسم شوي. هذا هذا من هنا. سفاره. المشاية هنا هسه تبدي المشاية بعد غير حسن. ها؟ هسه تبدي المشاية بعد من هنا. ايوه. بعد هاي المشاية من هنا للعمارة. هلا حاليا حبيبي حسن. ما كله. ما اقدر والله. بالمحطة عمود واحد يجاها. طريق المشاية، طريق الحلة. حسن بعد من هنا الطريق هذا قبل بعد كربلاء غير؟ من الساعة هسه الساعة 4. بدك تمشي. طويلة. الراجع. الله يبيض وجوهكم دنيا واخره، حسن العاقبة، الثبات. يا شباب شوفوا الخدمة. السلام راجعين. جيب جيب ربطه من جو جيب خدمته خذ قهوة لي قدام شوي عمو شوي ارجع لي قدام احسن. إيه، توسط الشارع. يا بدر تعال تعشى. دارت وينك عمي؟ عمي رقية باردة هاي بويا. هلا هلا، صغيركم كبيركم نحن خدمة لكم. كل الهلا بزوار سيدي ومولاي، هلا بزوار ابو علي. اي عين انت، اشرب مي اشرب مي، اتعشى اشرب شاي، نحن بخدمتكم 24 ساعة برعاية صاحب الزمان وببركة دعائكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. زاد ابو علي، زاد ابو علي يا زايد. هلا بجوار ابو علي. ويا متجمعة من كل الأجناس، ويا أبو علي يهودي ونصارى وكفر وأرجاس. وين؟ هناك والمقتدر 60,000. تقول يمنا؟ عجيب يا نزلها. زرنا ودعيناكم ورحنا وراجعين لهنا ان شاء الله. السيارة وهاي دائما يجي ياخذ من هنا. حلويات ما حلويات هدايا. هاي العم والاطفال. راشية كيلو ب 12 الدين. راشيه ب 12. ايه ادي شكرية ب4 تدلل الزاد واحنا خادمين. لا والله علاقة. السلام عليكم شباب. عليكم شباب. اهلا. ايش كيلو واحد؟ كيلو ب6. هذا مبروش الجبل. عندك هاي جيمر وجوز ودين. هاي ايش كيلو هاي؟ هاي ب8، النص ب4. جوز وجيمر ودهن. حبيبي موفقين ان شاء الله. حبيبي الله يوديك يا روح. والله حبيبي هلا يا موجود، بعد روح، موجود. حياكم الله اخوي. والله ايش كيلو من بارز على طوله خدمة يا شباب، الله شاهد على طوله خدمة. اذا يخلص من الخدمات ما لو مو لو لبن لو كباب لو اكل شو تريد موجود. وين حجي؟ هلا هلا. هو هذا القراب؟ ايش تبع شنو؟ وين يوصل هذا؟ الله شباب وصلنا القراد راح نرجع للنبي من هنا راح نوصل. ودعناكم ان شاء الله يعني. بصرة سلامته بصرة. يلا اخوان ابشركم لقيت جوارينا وقرايبنا هم من طلع السكن هم. والنعم منا. والله هم اخوتي. على راس. حبيبي مقبولة الزيارة ان شاء الله حبايب. بعد عمرك. ما شاء الله عندهم سيارة همين. سيارتنا جوانا. عايزين سيارة وراح نروح سوا. يلا حبيبي الله يوفقكم ان شاء الله. ما في سيارات. الله يتقبل ان شاء الله الزيارة. وصلنا للسيارة واخيرا وصلنا للسيارة. عطيش بس انت افتهمته علي. عجاني استاذ. عباس شلون عرفت عباس؟ شلون قالك المكان؟ تيلية عالتيل. ايه يعني بس هذه؟ هو عالتيل قال التيل. يا الحمد لله شباب ركبنا السيارة. ركبنا السيارة الحمد أخيراً لله. بعد معانا. ايه الحمد لله لقينا سيارات والفضل لابو حماد. وعاد دوم ماك سيارات. عبيس عبيس يتم الغلط حبيبي حكايه واحده يا سيارة. عم عباس والله عليه. يا عباس غير عليه. ايه مشكور رحمه الله والديك وعلي تسلم. الحمد لله شباب ركبنا. وين نروح؟ عجل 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 انت وين رحت؟ عجل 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 عجل. تلعب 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 تلعب. تعال صدق. يلا تلعب فجر تلعب فجر. يلا تلعب فجر تلعب فجر. كافي كافي كافي. اما خنخبط روح لهني. يلا ما بقى شيء، ما بقى شيء. السلام عليكم، شلونكم شباب، شو اخباركم؟ اشكر المحافظات من قلع السقر الى كربلاء المقدسة. مشاية. طلعت مشاية؟ طلعت مشاية من القلعة الى كربلاء المقدسة. عافية. ايش قد والله طولتوا؟ والله 7 ايام. 7 ايام؟ إيه. والله على الراس. والله ما قصرتوا. والله والدي. والله شاهد. الف عافية. من طبايح حل ما طلعنا أهل كربلاء. تسلم يا طيب. حبيبي والله على الراس. خير من الله. اي والله ما قصرت. الله يحفظك. شافوني من نرجع لهم بس الله شاهد. على طول الدرب خدمات فيها تخلص ما والله العظيم. الحمد لله والشكر لله يا جماعة. راح ارجع وياهم سيارة. تلعب فجر تلعب فجر. حج الايراني روح. وين حج؟ شلامشي. شلامشي؟ هي بسيارات ما اعرفها. تلعب فجر تلعب فجر. سايقنا قواك الله سايقنا. حاجيك. شلونك؟ شغل ضاع شغل ضاع. يقولون سيارات ماكو، طلعت عبريه ماكو. لا عم سيارات ضالة، بس انتم العبرية تلزمون ولي على السايق. لا والله عم غير هاي السيارات ضالة. عم شنو؟ ما عفناه. شنو يا عمي؟ الله يا محمد يا علي. اخيرا شباب طلعنا من الجراج. الحمد لله والشكر صرنا شباب بعد الخدمة للصبح 24 ساعة خدمة. الله 24 ساعة خدمة ولا ملل.